في الحقيقة كتير من الفلاسفة كانوا شايفين شوبنهاور حد كئيب. طب هو فعلا حد كئيب؟ وهل كآبته دي كان ليها سبب ولا هو يعني حد كده كئيب على الفاضي؟ الحقيقة في الفيديو ده هنكون بنتكلم عن أرثر شوبنهاور الفيلسوف الألماني المشهور، وهنعرض ونسرد إيه هي أهم الأفكار اللي طلع بيها في المجتمع الألماني اللي هو كان عايش فيه. تمام. بس قبل ما نبدأ كده خليك تعمل شير، لايك، سبسكرايب هنا للقناة. لو انت مش مشترك يعني اشترك وفعل الجرس، لان احنا بننزل فيديوهات هنا على طول. وحقيقة هتستفاد، يعني انت لو بتفكر على الاستفادة هنا فعلا هتستفاد هنا في التشانل. ونخش يلا على الحلقة. كآبة الحقيقة في فكر شوبنهاور، ده العنوان اللي انت شفته. تمام، تعالى بقى اسرد لك الراجل ده فلسفته كانت بتحكي عن ايه، وايه هي اهم النقاط اللي فيها. أول حاجة هو كان بيقول الإنسان كتكوين اجتماعي. تمام، دي أول نقطة. تاني حاجة العالمية والثقافة، العالمية والتاريخية للثقافة. تاني حاجة. تالت حاجة التضامن والتكامل الاجتماعي. تمام. رابع حاجة النظرية الفلسفية للتاريخ. خامس حاجة التأثير على السلطة والسيطرة. دول أهم خمس حاجات في فكر إيه شوبنهاور. تاني كده: الإنسان كتكوين اجتماعي، العالمية والتاريخية للثقافة، التضامن والتكامل الاجتماعي، النظرية الفلسفية للتاريخ، التأثير على السلطة والسيطرة. دول أهم حاجات في فكر شوبنهاور عموما، بقى في مختلف كتبه، ودور ورايا لو عاوز. وبالمناسبة أنا المصادر هسيبها لك تحت في الديسكريبشن اللي أنا حضرت منها الحلقة النهاردة. خلينا نبدأ كده بأول حاجة مع بعض. الإنسان كتكوين اجتماعي، يعني إيه الكلام ده؟ يعني هو بيقول لك إن الإنسان، شوبنهاور عايز يوصل لك إن الإنسان هو كتلة من التفاعلات. يعني ربنا ما خلقش إنسان بيعرف يعيش لوحده. دي طبعا بالنسبة له هو. في فلسفة تانية كتير هاجموه، على فكرة في فلاسفة تانية كتير هاجمته، وفي فلسفة ردت على شوبنهاور بالمناسبة. عشان كده الفيلسوف بتاع النهاردة ده هو حد مثير للجدل جدا، لأن في ناس كتير ردت عليه وعلى أفكاره. هو كان بيقولك إن الإنسان هو عبارة عن تكوينات وتفاعلات اجتماعية ومجموعة علاقات. يعني انت بتتعامل الناس مع زمايلك، مع عيلتك، مع المحيط اللي انت عايش فيه. هو ده كان قصده. تاني حاجة العالمية والتاريخية للثقافة. يعني ايه؟ يعني بيقولك ان التاريخ بمختلف عصوره هو بتشكل الفرد. انت دلوقتي مش تكوين دلوقتي على فكرة خالص. وبصراحة انا بتفق معاه في النقطة دي، لان انت مش تكوين النهاردة ولا امبارح، انت تكوين سنين كتير فاتت. الانسانية او الانسان في نظر هو الكائن الوحيد اللي بيقدر ينقل المعرفة لغيره. فاهمين؟ يعني مش لازم كل ما بيتولد بيبدأ من الصفر، لا. الإنسان هو بيقدر ينقل ويتتابع المعلومة للي بعده، للي جاي وراه. فعلشان كده احنا دايما كبشرية في تطور مستمر. مفيش فينا تخلف أو رجوع للخلف، لا، هو في تطور مستمر. ليه؟ لأن أنا بنتهي عند نقطة بسيب لك اللي أنا انتهيت عنده، أنت جاي بعدي فأنت هتكمل على النقطة اللي أنا انتهيت عندها دي وتكمل. دي حاجة خاصة بالبشر بس، ده كان في رأيي طبعا شوبنهاور. تالت حاجة التضامن والتكامل الاجتماعي. هو بالمناسبة بما إنه كان فيلسوف، هو في نفس الوقت كان عامل كان عالم اجتماعي يا جماعة. لأن هو كان حد فاهم أوي في الاجتماعيات يعني. بيقول لك إن هو بيحاول فهم، يعني هو كان بيحاول يفهم إزاي المجتمع بيتعامل مع الأفراد بتاعته، وإزاي الأفراد دي بتنجح في المجتمع، وليه هم نفس الأفراد بتفشل في مجتمع تاني يعني. هو كان بيناقش سبب نجاح وفشل المجتمع بالعلاقات اللي بتقوم بين الأفراد اللي جوه المجتمع ده. تمام. هو بيقول لك ان البشر هم السبب اللي بيخلوا المجتمع ده ينهض او المجتمع ده يتدهور. تمام كده، تمام. رابع حاجة النظرية الفلسفية للتاريخ. تمام. هو بيقول لك ان الفلسفات بسبب ان هي عمالة بتتغير. هي الفلسفات اصلا بتظهر ليه؟ تعالى افهمك كده واحدة واحدة. الفلسفات بتظهر نتاج لحاجة المجتمع اللي هي فيه. يعني يعني في مشكلات في المجتمع، لازم تظهر فلسفة جديدة تقول المجتمع ده مثلا يكمل او المجتمع ده هيفشل. طيب، هو كان بيقول ان بسبب ان الفلسفات الجديدة دي ظهرت، هي ظهرت عشان تحل المشكلات اللي موجودة اصلا في المجتمع يعني. هو مفيش فلسفة كده بتظهر وخلاص، لا، هي بتظهر علشان في اثر، في عوار في المجتمع، هي موجودة علشان تحل. ده كانت في رأيي برضه. خامس حاجة التأثير على السلطة والسيطرة. تمام. يعني هو كان بيقول ان السلطات عموما، وهو كان بيتكلم في التحديد في ألمانيا، هو كان بيقول ان السلطة هو كان بيتكلم عن السلطة ومدى تمركزها في ايدين الحكام. يعني الحكومة والحاكم، هو بيشوف ان السلطة لما بتتركز في ايديهم هم بيقدروا من خلالها يسيطروا او يحكموا سيطرتهم على الدولة. تمام. هو بيقول ان
من كل يعني كتر ما السلطة دي تركزت في ايدين ناس معينة، كل ما قدرت تنفذ افكارها، كل ما قدرت تطبق مشروعاتها في المجتمع. ده طبعا كل ما خلاها تزيد في التقدم، ده مفهوم بالتبعية. يبقى كده دي أهم أفكار شوبنهاور. تعالوا نراجع تاني. أول حاجة الإنسان كتكوين اجتماعي وشرحناها. تاني حاجة العالمية والتاريخية للثقافة. تالت حاجة التضامن والتكامل الاجتماعي. رابع حاجة النظرية الفلسفية للتاريخ. رقم 5 التأثير على السلطة والسيطرة. المصادر طبعا بتاعت الحلقة: عندك إنسان حقيقة حياة، كتاب شوبنهاور مهم جدا، الكتاب ده مهم أوي. تاني حاجة فلسفة الحياة. تالت حاجة الفلسفة والثقافة. كده الحلقة خلصت. طبعا هسيب لك اللينكات بتاعت الحلقات اللي فاتت تحت في الديسكريبشن. وما تنساش بقى شير لايك سبسكرايب الحاجات الحلوة دي. بس كده، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.